يعني اول حاجه، عرف شنو خصك، شنو كيعجبك. الانسان اذا كان باقي صغير راه عندك room for experiment، جرب هادي، جرب هادي، جرب هادي، جرب هادي. كيعجبك مثلا ال design، مشي قرا شوية على ال design، خدم شي حاجه، شوف واش داك الشيء مسلكك ولا ما مسلككش. كيعجبك ال coding، مشي عاود قرا فيه، تيستيه، شوف واش مسلكك ولا لا. كيعجبك ال sales ويكون عندك brand، يكون عندك e-commerce، يكون عندك هذا، راه حتى هو فيه البركة ديالو. مشي فتش عليه، بحث، عطية واحد 3 شهور حتى 6 شهور، تعلم فيه وعدلو، شوف واش يعجبك ولا لا. يعني شوف شنو اللي كيعجبك و investi الوقت فيه باش تتعلم، من بعد تشوف كيفاش غتدخل منه الفلوس، او لا at least انت كتعلم وانت كتدخل فلوس. اذا قدرتي تدعمنا it would be better. انا كان الظهر ديالي مع الحيط، خصني ضروري الفلوس، so ضروري كان خصني نعمل هيداك. و l'anglais، انا English كن recommander انك تعلمها. هذه واحد ال investissement بغض النظر على شنو غتعمل. تعلم ال English حيت فيها جميع كورسات، جميع الحاجات اللي غتحتاجهم كاين، واخر ما كاين كاين بال English. ومن بعد بقى تفتش مثلا ال design وهذا، خدم، بغيتي تخدم freelance وهذا، راه كاينين بزاف plateformes بحال Upwork، بحال Envato، بحال Fiverr. كاين الناس مثلا Fiverr كيديزاينيو غير thumbnails وعاملين روينه، مثلا غير thumbnails ديال اليوتيوب، فهمتي؟ يعني ما تحقرش شي حاجه، ما تجيكش شي زعما هادي ال design ساهل، لا، شوف واحد الحاجة بسيطه، واحد ال super niche د ال niche، دخل منها وحاول تاكل طرف الخبز هيدا.